تخيلوا رحت لل jet ski، رحنا لعبنا بال jet، لعبت انا بال jet ski، ماما بقات تعس فيا. انا دخت. ماما، اسمع، تخيلوا ماما كيفاش لقيتها كي بال jet ski لقيتها. قدمت الكرسي. لقيتها اللي يخدموا تما جابوا لها واحد وش اسمه هذاك، ال ventilateur، واحد ال ventilateur قد في حياتي ما شفت ventilateur قدو، قد سخط هكا، وحاطينه مقابل ماما. قالت لي اني ما تبسخانه نار انا بنتي. قالت لي اللي يتبعك 3 تاع العشي، 3 تاع العشي في دبي راح تلعبي لي بال jet ski. قلت لها normal ماما. وكاكو جي جيت انا قلت ماما لا استطيع، ما انا ما قديتش، سخانه يا جماعه، سخانه سخانه بزاف كي يقول لكم. هما normal. هما والفوا. والفنا. انا ما والفتش، سامحوني، انا ما والفتش سخانه 47 انا. كنا 52 وش اللي 47. اخر مرة 52. 50 ما قدرتش. اخر مرة سخانه 52، تخيلوا يا اختي انه مرفه في اوت باش تهبط علينا السخانه. امريكا قلت لكم امريكا شيكا بيكا بعدين مش درك. الناس اللي عندها الزهر، خمسة وخمس في عينيك خويا، خمسة خمسة في عينيك، ها سبحان الله، ها خمسة في عينيك، ها أصبح ربي، أصبح ربي. الناس تقول صباح الخير، الناس تجيب لك طاقة إيجابية، هو قال لك الناس اللي عندها ما عنديش، ما عنديش. الحمد لله. ما عنديش. اشومي قول الحمد لله. انا شوف، النهار اللي يكونوا عندي مشاكل، والله انا النهار اللي نكون فيه في اكتئاب وعندي مشاكل ونحمد ربي نقول الحمد لله، بربي ما ينحيليش الحياة اللي راني عايشتها، وربي لأن ربي يعطيك الحاجة اذا ما تحمدهاش ينحيها لك. وكي نقول الحمد لله اصبح ربي. ها وحيد ما تحسدش. وحيد. قولي يا ربي اعطيني كيما عطيتيهم برك. وحيد جابوها كع واحدة برك اللي جابتها. وش واحدة؟ يا واحدة عرفت وين راني رايحة. parce que حلو الحاجة. هذيك انت اللي رايحة عن بالك انا القانون، انا الشر تاعي واش من بعد. après ها عم بالي. عن بالك انا كنا نروح ونرجع الشر تاعي واش. اش كنا قاعدين نهضروا؟ شومي شوفوا باش نفهمكم لقطة يا جماعة الخير، احنا اللي تشوفونا في السوشيال ميديا، خاصة انا نحكي على روحي، انا النهار اللي نكون نبكي فيه، نهار اللي نكون قلقة فيه، نهار اللي نكون ça va pas فيه، نهار اللي نكون مدبرسة فيه، jamais نهار شفتوني فيه في السوشيال ميديا ابدا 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 بمعنى الكلمة، لانه انا ما نحبش انه زعما كي تدخلوا السوشيال ميديا تلقاوني انا مدبرسة، فهمتوا؟ نحبكم ديما تشوفوني بطاقة ايجابية، صافي مش معناتها انا كي تشوفوني طاقة ايجابية ما عنديش مشاكل في حياتي، ما عنديش هكا la vie en rose. OK صح عايشه في la vie en rose، لكن OK سبحان الله او هرب. بس هو قاعد يكومونتي copier coller copier coller copier coller. وين رحتي؟ خفتوا لا ندخل لل compte تاعك ونلقاك كاش ما فواياجي لكاش بلاد هكا، ولا كاش ما عندك طوموبيل مليحة هكا، خفت ولا نحسدوك؟ فينك؟ فين هربتي؟ وين رحتي؟ صح يا جماعة ولا لا؟ في les commentaires كونوا صريحين، ما كانش واحد فيكم ما شافش ال commentaire تاعو، لانه عام copier coller copier coller copier coller. فين رحتي؟ عاود ارجع كومونتي، خلينا ندخلوا ال compte تاعك نشوفوا، خلينا ندخل ال compte تاعك نشوفو كترا، لانه كنتي حاطه photo de profil تاعك. صح شنو قلت لكم؟